مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة الطرز التقليدي في فيديو جديد، فيديو تحفيزي، فيديو تحدي الحصالة. كما كنت فيديو سابق كنت حطيت معاكم تحدي تاع حصالة. كنت كما كنت تشوفوا هاد الحصالة الصغيرة هذه، كنت شاركتها معاكم مع الحصالة الكبيرة هذه تاع 2000. حبيت نجي نشارك معاكم، يعني كنت حبيت نحط اليوم فيها، يعني باش ن avancer فيها شوية، يعني بعد يعني بعد ما نشوف فيديوهات تحفيزيه في اليوتيوب كما بعض القنوات يعني معروفة، يعني خلوني نتحفز باش نحط فيديوهات جدد معكم، نحط تحديات جدد. نتمنى انكم يعجبوكم، ولا عجبكم ما تنساوش تعملوا لي like ولا كنتوا اول مرة تشاهدوا القناة ما تنساوش الاشتراك، يعني هذا فضلا وليس امرا، يعني اذا كانت عجبتكم bien sûr. كما قلت لكم جيتكم بهذا الفيديو باش نحط معاكم في الحصاله تاع 2000. يعني كنت شاركت معاكم ونعرف نسيت المرة اللي فاتت شحال كنت حطيت 6000 ولا ما على ما اظن، وزدت حطيت فيها يعني. واليوم قلت لا من يعني نشارك خياتي خواتاتي، يعني واش نحط فيها باش نحفزكم. يعني كما على بالكم انا عندي deux planners، يعني حبيت نشوف planner تاعي، les planners تاعي عندي زوج، عندي هذا يومي وهذا اللي حاطه فيه تاع كما قلت لكم تاع الانترنت وتاع الصحة وتاع la piscine et cetera، وحاطه فيه زوج تحديات. هاد les deux planners انا كنت شريتهم فيهم ست اظرفه كما راكم تشوفوا. يعني في المدينة وين نسكن انايا، كانوا يبيعوا فيهم، يعني بهاد ست اظرفه، يعني يبيعوا فيهم يعني و qualité شابه. شريتهم 135 وهذا شريته 140، يعني في جهة واحدة اخرى لقيتهم اكثر، 160,000. راح نشوف واش حابين نجبد قطعه تاع 10,000، un planner. يعني انا عندي تاع الصحة، يعني كنت شريت واحد الادوية يعني فيتامينات وكانوا قالوا لي 30,000. دوك نشوف لا نحط نحي منه ولا من هاد ال planner. النقل بقى لي 200,000، كنت حطيت 250. النقل الاكل خارج المنزل، يعني كيما البارح تعرفوا انا اني نمارس السباحة، يعني البارح كنت نقلت رحت للمسبح، صرفت يعني 50,000 ما بين النقل و يعني دخلت فطرت وكنت شريت شي صوالح مشروبات، يعني شريت الماء وشريت شي صوالح، يعني كنت صرفت 50,000، كانت بقات لي منها 15,000 حطيتها في الحصاله الكبيرة. هنا نشوف هادي تاع ال cosmétique عندي 50، ما راحش نخسرها دوكا. Vêtements ما راحش ندي منها. عندي ال flexi هنايا بقاو لي 51,000، راحش نخسر ندي منها. وعندي تاع مواد غذائية بقاو لي 300. هنا راح نشوف، يعني راح نحط 10,000 برك، ندي هنا من تاع الصحة. نخلي 20,000، يعني بالك نحطها في الحصاله الكبيرة ولا نحطها هنايا. كما كنت تشوفوا هنايا عندي، راني واصله 26,000 كما كنت تشوفوا. هنا كنت حاطه الفينات كامل، جملتهم كما كنت تشوفوا 20,000 و5000، وراح نحط 10,000. القطعة تاع 10,000. Normalement حطيت 10,000، راح نكوشي على 5 خانات، يعني باش تشوفوا هنايا. هذه وحده، هذه 2، 3، 4، 5. يعني كما راكم تشوفوا هنايا عندي 20، 26، 27، 30. يعني هنا الاجمالي كان عندي 36,000. يعني بدا يمشي التحدي تاعنا. وكنت قلت لكم قبل، يعني في الفيديو السابق، هاد التحدي هذا يجمع لي، كما قلت لكم هذا نجمع فيه 100,000. هذيك 100,000 كما قلت لكم، انا نخليها صرف، يعني 10,000، 5,000 و10,000 نحطهم في الحصاله الكبيرة. يعني حبيت ناخذ رايكم في حاجة. يعني انا عندي deux planners كما راكم تشوفوا، زوج. يعني حبيت هذا المبلغ اللي نجمعه نزيد نجمع، كي نطم هاد 100,000 نجملها 100,000 ورقة، نزيد ندير طابلو واحد اخر باش نجمل فيه 100,000 واحدة اخرى. كما قلت لكم المرة اللي فاتت انا نحطهم في الحصاله الكبيرة، ولكن هذه المرة يعني بانت لي حبيت، كما قلت لكم نجمع 100,000، نجملها 100,000 ورقة، ونزيد ندير طابلو واحد اخر نجمع 100,000 واحدة اخرى. كنت شفت البارح كي خرجت رحت المكان اللي ندير فيه السباحة، شفت واحد المكتبة budget planner، كبير على هذا، dimensions كبيرة قدنا هكا، الاظرفه تاعو كبار. يعني حبيت نشري واحد، ولكن ما حبيت نجمد من التقسيمات ديالي، ولكن حبيت نكمل في الشحيحه هذه تاع 2000 حتى نجمع 200,000. ولقيتو السومه تاعو 205,000، يعني السومه مليحة. في جهة واحدة اخرى، يعني في مكتبه واحدة اخرى لقيتو 280، وفي المكتبة اللي شفتها البارح يعني كاين 205,000. يعني خلوني في التعليقات، حابين ناخذ رايكم، واش رايكم كي نجمع هاد المبلغ تاع 100 ونزيد 100 واحدة اخرى نروح نحطهم في الحصاله، ولا نروح نشريهم هاد ال budget planner. يعني كي لقيتو بسومه مليحة 200,000، يعني سمتو مليحة باش ندير فيه التحديات تاوعي. هاد التحدي هدايا تاع 7 ملايين، وعندي هاد التحدي تاع قطعه ذهب، وكاين عندي تحديات واحدة اخرى راح نديرهم. حبيت نشري هذاك ال budget planner، يعني باش نجمل هادوك التحديات تاوعي هاد الزوج، ونزيد ندير تحديات واحدة اخرى في هذاك ال budget الكبير، يعني يساعدني يرفد دراهم، يعني الاظرفه تاعو يرفدوا دراهم ما شاء الله. يعني هنايا شوفوا راني واصله normalement 4,200,000، يعني راكم تشوفوا كما يقولك الظرف ما يرفدش اكثر من هكا مبلغ، يعني وصغير خفت يتقطع لي. كيما قلت لكم حطوا لي في ال commentaire، وان شاء الله يعني ان شاء الله الاسبوع، يعني المرة الجاية راح نحط معكم فيديوهات جدد، تحديات قطعه الذهب، تحديات يعني راح نحط لكم اسعار الذهب وين راهي واصله، et cetera، يعني باش تكون عندكم نظره على الذهب وراه واصل. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون خفيف ظريف عليكم. اللي ما اشتركش في قناتي نتمنى انه يشترك لا عجباتو، وان شاء الله الى الملتقى، وما تنسونيش ب les j'aime.